1/1/2024. بغيت نقول لكم سنة سعيدة، تدخل عليكم بالصحة والسلامة وباش ما تمنيتو ان شاء الله، وان شاء الله تكون سنة ديال النجاح وديال الفلاح وديال تحقيق الاهداف اللي غنكتبوا اليوم. كي جاتك الدخلة ناضيه. في الفيديو انا وانتوما غنكتبوا الاهداف ديالنا اللي بغيناها تتحقق في 2024، وهذا الفيديو فرصة حتى الناس اللي باقيين تالفين اللي ما عارفينش الاهداف ديالهم، donc غنعاونكم باش ان شاء الله وبحول الله تلقاو داكشي اللي باغيين وتلقاو الاهداف ديالكم اللي غتقاتلوا ان شاء الله باش توصلوا ليها في 2025 ان شاء الله. جيب معك واحد ورقة وستيلو، دير معك واحد ال like ويلا نبداو الكتابة ديالنا. شوف ما كاين ما ولكن ورقة وستيلو ضروري، بلا ما تقول لي كدا خليتي انا من بعد. شوف اهم حاجة غديرها في حياتك، اهم حاجة غديرها في 1/1/2024 هي هاد الورقة اللي غتكتب. انا غنقول لك علاش. donc شوف جيب ورقة وستيلو، ثق فيا ويلا نبداو. كنظن دابا راه عندك ورقة وستيلو، حتى انا عندي ورقة، عندي ستيلو ديالي. donc let's go. شوف غنحاولوا اننا نكتبوا الاهداف اللي بغينا نحققوه، ولكن غيكونوا الاهداف ديالنا مختلفين بطبيعة الحال، حيت كل واحد كي عنده اهداف ديالو اللي خاصة به، ولكن كاينين اهداف اللي غنقسموهم لاهداف مشتركة. donc هاد الاهداف اللي غيكونوا كاملين عندنا في الورقات ديالنا، وكاينين اهداف اللي خاصة، وهاد الاهداف اللي كتعلق بكل واحد فينا واللي غيكون بطبيعة الحال مختلفة ما بين كل واحد وواحد. donc نبداو حنايا بالاهداف المشتركة، يعني الاهداف اللي خصنا تكون عندنا كاملين. اول هدف اللي غنكتبوه هو الصلاة. الصلاة شو سطر عليها بالاحمر وبالكحل وبالصفر وبجميع الالوان. الصلاة. وشوف الا كنتي كتصلي دير الحفاظ على الصلاة، يعني في 1/1/2025 تكون باقي كتصلي. كنتي ما كتصليش donc هذا هو الوقت، غدا ان شاء الله غتبدا ماشيتي وغتبدا الصلاة ديالك، حيت راه والله العظيم كلا الصلاة فعلا كتفتح بزاف ديال الابواب، بزاف ديال الابواب. وحنا اصلا شوف حنا باش مسلمين، راه كتجي كتسول شي واحد شنو انت، الا جيت انا نسولك شنو انت، شنو الديانة ديالك، انا كيخرج عيني انا مسلم. كتصلي خونا صافي كيتبلوك. donc شوف راه ابسط حاجة نديروها هي الصلاة والصيام، ابسط حاجة نديروها هذه. راه شوف راه ما تاخذوش ان الصلاة كبار تندير 30 تندير 40 عام، اش ضمن لك غتعيش غدا ولا بعد غدا؟ تخيل غتموت غدا، واش خبارك بلي من اول الحوايج اللي غنتسولوا عليها هي الصلاة؟ وراه شوف راه حنا مسلمين ما كنقدموا للاسلام حتى شي زفته بهذا المعنى. شحال هادي راه فعلا كتلقى ناس تقول لي شنو قدمت للاسلام، راه يبدا يوريك ندبات ديال الحروب ديال المعارك اللي فعلا الناس كانوا كيتحاربوا بالسيوف، كانوا كيتحاربوا، كانوا كيتقاتلوا، الناس راه خسرت الارواح ديالها في سبيل الاسلام باش وصلنا للاسلام. ولكن انت الا جيت قلت لك شنو درتي للاسلام، والو، فعلا والو. donc شوف ابسط حاجة هي تصلي، واللي بالصلاة ديالك غتاثر، سواء تقول لخوك نوض صلي ولا اختك نوض صلي، فهمتي، تحاول تاثر حتى في دوك الناس. هذه ابسط حاجة تقدر ديرها على ود الاسلام. donc الله يرضي عليكم، اول هدف كتبوه معايا هو الصلاة. donc كنتي ما كتصليش غدا غتبدا العام ديال الصلاة. شوف بلا ما تقول لي غدا بعدو، لا خليتها غدا. السلام عليكم، غدا خويا صلاة الصبح نعم سيدي غتنوض تصليها، الا قدرتي كاع نوض تصلي الفجر وشوف الاحساس كيفاش غيكون. واو واحد الاحساس ما نعاود ليكش، شوف ارتق فيا غيعجبك الحال. الهدف المشترك الثاني الحفاظ على الصحة، حتى هذه سطر عليها 3 الكروات كوين. كيفاش الحفاظ على الصحة؟ شوف الحفاظ على الصحة، شوف ماشي بالضرورة كنقول لك طلع فورما ديال ارلوند ولا، شوف الحفاظ على الصحة هي فهمتي انك صحتك تكون normale، فهمتي، ما تكون كتعاني حتى شي حاجة، يعني الا كضرك شي حاجة قصد الطبيب، شوف ما تبقاش تتهاون، ضراتك شي حاجة قصد الطبيب، عندك شي مشكل سير عند الطبيب، فهمتي، ما تبقاش كتهاون. فعلا كاين شحال من حوايج كيكونوا لي بساط، ولكن من بعد حتى كيديروا لنا. مشاكل كبار. فنتمناو ان شاء الله 1/1/2025 تكون صحتك بخير، ما كتعاني حتى شي مرض، ما حتى شي حاجة ما كضرك، الحمد لله. قدرتي انك تدخل la salle، تدخل تريني، راه غتكون احسن حاجة. الى عندك ما عندك شوف ضربت 10 tractions في الصباح، بارك عليك، كلك مزيان كذا، نقي كما قلت لك، ما تبقاش تاكل اي حاجة، فراه احسن حاجة. راه ما داويش غير على الدراري، كندوي حتى مع الدريات، donc حافظوا لنا على الصحة. ثالث هدف اللي غنكتبوه اللي هو الفياق بكري. شوف راه الناس شحال هادي اللي قال لك الفياق بكري بدا بمشتري، راه والله ما كذب، حيت فعلا عرفتي راه واحد الاحساس راه ما يمكنش. عرفتي كتنوض كتصلي الفجر ديالك، كتنوض كدوز نهارك، ولا شوف نوض لك مع 7 ديال الصباح، 6 ديال الصباح، عرفتي واحد الاحساس وراه ما يمكنش. تخيل انك كدير واش ما كتخلي ما كدير، كتضرب كتلقى 11 10، وفهمت كيولي واحد الوقت عندك واحد الفراغ ما يمكنش. راه الا كنت من الناس اللي كيعانيو من ضيق الوقت وطاو كلشي كيترون عليك، جرب تفيق مع 6 كل صباح وتشوف وراه فهمتي كتحس براسك فعلا خدمتي قريتي راجعتي تفرجتي كتلقاها يلا دارت 12، كيفاش الله اعلم. donc شوف فيق بكري، حيدو عليا داك الناس مع 10 مع 12 مع 2 مع شوف كنتي كتنعس حتى 2 هبطها ل10، من بعد 9، من بعد ان شاء الله حتى 6. ما تجيش مثلا انت كتنعس حتى 2 حياتك كاملة. donc غتجي بطبيعة الحال فاش كندوي على فيق بكري donc كندوي حتى النعس بكري، ما يمكنش انت ناعس حتى 3 ديال الصباح وغتفيق مع 6، راه عقلك غيتبلوندا. donc فيق بكري نعس بكري، قادو نعسنا. صراحة انا كنعاني من هاد المشكلة، ولكن فهمتي يعني ماشي كل نهار كنحاول انني نفيق بكري، ولكن شي مرات صراحة كنصبح ناعس. ولكن المهم هذا هدف، راه قلت لكم الاهداف غيكون مشتركة من بيناتنا، حتى انا راه باغي نحقق هادشي وغنتقاتلو ان شاء الله. donc الخوت انا كيبان لي اهم الاهداف المشتركة اللي خص يكون عندنا كاملين. تخيل معايا محافظ على صلاتك، صحتك بخير وعلى خير، كتنعس كتفيق بكري، اشنو باغي اكثر من هادشي؟ راه والله واحد الحياة اللي موح. OK donc دابا غندوزو لمجال ال business والاعمال وداكشي اللي كيعجبكم المسيدي. donc let's go.